دونك دابا غندوزو لاش لي سيري اونتيير. دونك غنحاول ندير واحد الريزيمي قبل ما نبدا هاد لا سيري هادي. نديرو واحد الريزيمي لي جينيرال واللي غيلخص لنا جميع الحالات ديالنا. دونك اجي معايا شنو هما هاد لي سيري. دونك نبدلو. دونك شنو هو عندنا؟ قلنا سيري اونتيير. بوغ لي سيري اونتيير دونك عندنا دو ميثود اللي كنخدمو بهم هاد لي سيري اونتيير. اول حاجه شنو هو الطريقه اللي كيتكتبوا بها؟ دونك هاد السيري توجور كتكتب لنا على شكل ان فاش اكس على بويسونس ان. دونك عندنا هنايا دو كريتير دالومبير وكاين غوشي. دونك مثلا نخدمو حنايا بدالومبير باغ اكزومبل. الا خدمنا بدالومبير شنو كنخدمو؟ لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني، ولكن هاد المره ما كنخدموش ب الي ان، كنخدمو ب ا ان. دونك هي شنو هو السيري ديالنا اللي كتولي ا ان بليس ان سيغ ا ان. وحتى هي رد ليا البال من هاد القضيه، ما كنبقاوش خدامين ب الي ان. دونك الي ان devient الي ان. متفقين؟ دونك هادشي كيخرج ليا واحد ال، وهاد ال اللي قلنا كيخرج بثلاثه الحالات، يا اما كيكون انفيريور دو 1، يا اما كيكون سوبيريور دو 1، يا اما ال ايتيغال 1. هنا كنقولو نو بو ريان دير، وفي الحاله ديال ما ندير انفيريور دو 1 ولا غيخرج لنا عاوتاني سوبيريور دو 1. في سوبيريور دو 1 كنقولو ديفيرج، انفيريور دو 1 كنقولو كونفيرج، سوبيريور دو 1 كنقولو ديفيرج. دابا هنايا في غوشي اش كنديرو؟ لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال الغاسين ديال الفالور ابسولي غاسين انيان ديال ا لو ان ديالنا اللي كيساوي ال. وهاد ال كيكون انفيريور دو 1 كيكون سوبيريور دو 1، يا اما كيكون كيساوي 1. في الحاله ديال سوبيريور 1 كيكون ديفيرج، في الحاله ديال انفيريور دو 1 كيكون كونفيرج، وفي الحاله ديال كيساوي واحد نو بو ما كنقولو حتى حاجه، كنمشيو نقلبو على شي اوتر كريتير. كاينين غير هاد جوج في الدار مهم في لي سيري اونتيير. دابا اجي تشوف معايا واحد الحاجه اللي ما ركزتش عليها، اللي هي لو غايون دو كونفيرجونس. بوغ لو غايون دو كونفيرجونس دابا بوغ هاد لو غايون اش قلنا كيساوي ار هو واحد سيغ ال، وهاد ال هو السوليسيون ديالنا، وقلنا غيخرجوا لنا ثلاثه ديال الحالات. متفقين؟ قلنا غيخرج لنا هاد ال كيساوي واحد في هاد الحاله، الغايون ديالنا غيكون كيساوي واحد. هاد ال هذا الا خرجنا كيساوي زيرو، في هاد الحاله الغايون ديالنا يخرج كيساوي لانفيني. الحاله ديال من ديال ال كيساوي لانفيني، الغايون ديالنا غيساوي زيرو. دابا اجي معايا هنايا لواحد تاني حاله، يقول لك مثلا الدومين دو كونفيرجونس. يقول لك جبد لي مثلا الدومين دو كونفيرجونس. اش كدير بالنسبه للدومين دو كونفيرجونس؟ عقل معايا، راه هو شنو هو توجور من موان ار حتى لار. كيبقى لك شنو هو غير هاد معقوفات، يا اما غيكونوا خارجين يا اما يكونوا داخلين. دونك هادشي اللي غنفهموه في التمارين. دونك هذا اش كيتسمى الدومين دو كونفيرجونس. دونك هذا شنو هو ريزيمي على لي سيري اونتيير كامل مكمول. دابا بقى لينا غير ندخلو في لا سيري ديالنا ونفهمو لي كا ديالنا. Pour le premier exercice قالك اسيدي déterminer le rayon de convergence. دونك ملي كيقول لك ديتيرميني لي الغايون، يعني بحال قال لك عطيني اول حاجه هي خاصك شنو هو تجبد لي كريتير اللي غتخدم بها، من بعد بحال غتجبد لا ناتور عاد تقدر تجبد الغايه. دونك
خاصك ضروري تمر من هاد الحالات هادو. دونك نشوفو أول إكزرسيس و أول سيري أونتييغ عطاوها لي هي ان كتساوي موان زان على بويسونس ان سيغ ln دو ان. دونك شوف معايا مزيان هنا. دونك حنا عندنا جوج حالات، يا اما نخدمو بكريتير غوشي يا اما دالومبير. دونك هنايا بجوج يخرجونا، نخدمو بدالومبير. لا ليميت دو ان تومبير بليس لانفيني ديال ا لو ان بليس ان سيغ ا لو ان الفالور ابسولي. دونك لا ليميت دو ان تومبير بليس لانفيني ديال موان زا لا بويسونس ان بليس ان سيغ ln ديال ان بليس ان. فاش في المقلوب اللي هي تولي ln ديال ان سيغ موان زان على بويسونس ان. دابا هنايا هاد موان زان نوطي بيان هنايا الله يرضي عليك، موان زان على بويسونس موان زان على بويسونس ان بليس ان راه هي موان زان على بويسونس ان فاش في موان زان، ياك باينه. دونك شنو غيبان لك؟ غيبان لك الا خدمتي بهذه اللي الفوق، دونك شتولي انا نديرها بشويه. دونك هي موان زان على بويسونس ان فاش في موان زان فاش في الان ديال ان سيغ الان ديال ان بليس ان فاش في موان زان على بويسونس ان. دونك واحد موان زان بويسونس ان غتمشي مع هادي، ياك اش يبقى ليا؟ دونك هنا بغيتك تركز معايا الله يرضي عليك. دونك غتبقى ليا كتساوي هي لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال موان زان الان ديال ان سيغ الان ديال ان بليس ان. واش غندير في هاد الحالة هادي؟ اجي نعاودو نكتبوها هنايا ونشوف اش غندير لها. لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال موان زان الان ديال ان. دابا هنايا الان ديال ان بليس ان، ياك؟ دابا هاد الان ديال ان بليس ان نقدرو نرجعوها. دونك هاهي نديرها هنا الان ديال ان بليس ان اش كتساوي؟ نعملو بان هي ان فاكتور ديال واحد زائد واحد سيغ ان اللي هي الان ديال ان زائد الان بحال غنفرقو واحد زائد واحد سيغ ان. بالنسبة لهاد الان ديال واحد زائد واحد سيغ ان راه هي واحد سيغ ان بليكيفالون. دونك اش تبقى عندنا هي الان ديال ان زائد واحد سيغ ان. دونك غناخدو اكبر حد على اكبر حد. دونك شتولي هي لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال الان ديال ان سيغ الان ديال ان اللي غيساوي لينا هو بطبيعة الحال واحد. دونك شنو هو غيكون في هاد الحالة؟ غايون دو كونفيرجونس بطبيعة الحال هو واحد سيغ لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال ديال ا لو ان بليس ان سيغ ا لو ان اللي هو كيساوي لينا واحد. دونك هانت لقيتي الغايون دو كونفيرجونس. ولا قالك طلبوا منك شناهو؟ طلبوا منك مثلا في نفس الوقت يقدروا يطلبوا منك لا ناتشر. دونك هنا ما تقدر تقول حتى حاجه، اما كون طلبوا منك لا ناتشر خاصك ضروري تلقى شي حل. دونك كتعاود تخدم بكلشي وتلقى لهم الحل ديالها، اش من ناتشر واش كونفيرجونس ولا ديفيرجونس. دابا بور لا دومين دو كونفيرجونس كيفاش الطريقه باش غنلقاه؟ شوف معايا هنا مزيان. دابا حنايا السيري اونتيير ديالنا كتكتب على شكل ان اكس لا بويسونس ان، هادشي متفقين عليه. دابا هاد اكس هادي تقدر تكون كتساوي واحد، غنطيحو في دوكا، ياك؟ يا اما تكون كتساوي واحد يا اما تكون كتساوي شناهو موان زان. علاش؟ حيت قلنا دومين دو كونفيرجونس توجور كيكون كيساوي موان ار حتى ال ار. دابا نتريتيو لي كا. دونك بوغ الكا الاولى هي نعطيو هاد اكس كتساوي واحد. دونك في هاد الحالة اش تولي كتساوي هاد لا سيري هادي؟ دونك كتولي كتكتب على شكل شناهو موان زان على بويسونس ان اللي هي ا ان ديالنا اللي عطاوها لينا سيغ ال ان ديال ان فاش في واحد، ياك؟ وفي هاد الحالة هادي دونك شناهو؟ هي واحد لا سيري التيرني اللي غنمشيو شناهو نحسبو ليها
نشوفوها واش اول حاجه بوزيتيف، ثاني حاجه واش ديكرواسون، ثالث حاجه لا ليميت ديالها كيساوي زيرو. دونك انا غنجي نيشان كوم شنو هو كونكليزيون، غندير سيري التيرني كونفيرجون. نتوما مطالبين انكم دوزو مناش من دوك لي كونديسيون. دونك انا نيشان درتها حيتاش حسبتها. دونك شوفوا معايا، واصلا ماشي المهم ديالي هو سيري التيرني، المهم ديالي هو تعرف الدومين دو كونفيرجونس. دابا شوف معايا هاد دوزيام كا، غنختارو اكس كيساوي موان زان. دونك لا سوم ديالها غيولي ديال موان زان لا بويسونس ان سيغ الين ديال ان فاش في اكس لا بويسونس ان. دونك نعوضو اكس بموان زان على بويسونس ان. دابا هنايا خصك تكون عارف بلي موان زان لا بويسونس ان في موان زان لا بويسونس ان هي موان زان لا بويسونس ان لو تو او كاري، هي موان زان لا بويسونس دو زين ياك. وإلا كانت عندنا موان زان لا بويسونس دو زين عقل معايا راه هي واحد. دونك فهاد لوكاش تولي هي لا صوم ديال واحد سيغ الين ديال من ديال ان. وكيفاش غنخدموها هادي؟ دونك باتباع المرحله ديالاش ديال حنا عندنا شنو هو بلي الين ديال ان كيديرها انفيريور ديال ان، وغنبقى غادي حتى نلقاها. دونك في الاخر غتكون هادي واحد سيغ ان ياك. الا قلبناها غتبقى هادي هي واحد سيغ الين ديال ان. يعني الا بغيت لا ناتيغ ديال واحد سيغ الين ان راه هي نفس لا ناتيغ ديال واحد سيغ ان. وواحد سيغ ان عندها الفا كتساوي واحد دابخي شنو هو ريمان. هادي درناها في لي سيري نيميريك ديال نخرجها نيشان. دونك دابا شنو غنقولوا ليهم؟ بلي هاد لا سيري كي دايره غتكون بطبيعه الحال ديفيرج حيت الفا كتساوي واحد. دابا شنو هو المهم المغزى من هادشي هذا؟ بما انك لقيتي في الجهه اللي كتكون ديفيرج هنايا هاد المعقوف هادي كتكون مفتوحه، وإلا كان كونفيرج كتعنيها انها كتكون مسدوده. دونك دابا حنايا بغينا نعرفو شنو هو هاد الدومين، البلاصه اللي غيكون مفتوح فيها والبلاصه اللي يكون مسدود فيها. دونك من هنا غنستنتجو بلي الدومين دو كونفيرجونس غيساوي لينا موان زان، واللي لقيناها حيتاش لقيناها كي دايره ديفيرج من جهه الموان زان. ملي عوضنا اكس بموان زان لقيناها شنو هو ديفيرج. هاهي عندك ملي عوضنا اكس بموان زان لقيناها ديفيرج، ملي لقينا اكس بواحد عوضنا بواحد لقيناها كونفيرج. هاهي لا دومين دو كونفيرجونس ديالها. دونك دابا نتا مطالب بنفس الطريقه تلقاها. ندوزو سيدي الحاله الثانيه. الحالة الثانية عطاونا أ لي ان كتساوي ان أو كاري بليس أن سيغ تروا على بويسونس ان على هاد الشكل. دونك بالنسبة لهاد السيغي عرفناها سيري التيرني. دونك شنو غنديرو لها؟ دونك يعطيوها لك بالنسبة لسيري التيرني، كيكتبولك سيري التيرني وعاد كتبدا الخدمة ديالك. دونك باش نخدموها عندنا جوج طرق، يا اما نستعملو دالومبير يا اما غوشي. دونك انا كنفضل نستعمل هنايا دالومبير. دونك لا ليميت de 1 tend vers plus l'infini de a de n plus 1 sur a de n valeur absolue. اش كتساوي في هاد الحالة؟ هي لا ليميت de 1 tend vers plus l'infini ديال من ديال n plus 1 le tout au carré plus 1 sur 3 à la puissance n plus 1. فاش في المقلوب ديالها 3 زين هنايا سيغ n au carré plus 1. بالنسبة ل 3 زين بليس 1 راه هي 3 زين فاش في 3. دونك شنو غتولي؟ كتساوي لا ليميت دو 1 طون فيغ بليس لانفيني ديال 1 بليس 1 لو تو او كاري زائد واحد سيغ 3 على بويسونس ان في 3 فاش في 3 زين سيغ ان او كاري بليس 1. 3 زين تمشي مع 3 زين. وهنايا فاش في ان طون فيغ لانفيني في ليكيفالونس كناخدو اكبر حد على اكبر حد. اكبر حد هنايا في هاد الحالة هو ان او كاري والتحت هو ان او كاري. دونك تتولي هي لا ليميت دو ان طون فيغ بليس لانفيني ديال من. دونك نمشيو بشوية علينا وقيلا باش منزربش عليكم. ان او كاري نشرو هنايا زائد جوج ان زائد واحد ايدونتيتي غوماركابل. دونك زائد واحد لواحد اخر هي جوج هنا، والتحت تبقى هي شنو هو 3 ان او كاري.
حيت 3 في ان او كاري في واحد هي 3. دونك غناخدو أكبر حد على أكبر حد. دونك هي لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال ان او كاري سيغ 3 زين او كاري اللي كتساوي لينا واحد سيغ 3. بيان. دونك في الحالة ملي كنخرجو على هاد الشكل هذا الغايون دو كونفيرجونس كيبقى ساهل. دونك الغايون دو كونفيرجونس اش يساوي لنا هو واحد سيغ سوليسيون اللي هي واحد سيغ 3 اللي هي 3. دابا اش بقى لينا هو الدومين دو كونفيرجونس وهو اللي فيه اللي عليه هاد لعبة عليه هاد السيري اونتيير كامل. دونك حنا باش نعرفو الدومين دو كونفيرجونس كنبروبوزيو بلي الدومين دو كونفيرجونس كيساوي من موان ار اللي هو موان 3 حتى ل 3. عاد كنمشيو ندرسو لي كا ديالنا. نبداو باول كا بوغ اكس ايتيغال شنو هو مثلا نبداو ب 3 ولا موان 3 اللي بغيتو. دونك 3 نبداو بهادي. دونك حنا عارفين السيري التيرني كتكتب على شكل لا سوم ديال ا ان فاش اكس على بويسونس. دونك شنو غنديرو نحاولو نديرو نعوضو ب ا لو ان وغنضربوها في 3 على بويسونس ان. دونك كتولي هي لا سوم ديال من ا لو ان ديجا عندنا ها هي في الاول هي ان او كاري بليس 1 سيغ 3 على بويسونس ان. فاش نعوضو اكس ب 3 هي 3 على بويسونس ان. هادي غتمشي مع هادي تبقى ان او كاري بليس 1. إلا عوضنا بلانفيني لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال ان او كاري بليس 1 اللي غتخرج لينا هي بليس لانفيني. دونك كي دايرة ديفيرج حيت كتخالف الزيرو. دونك دابا لقيناها ديفيرج ياك. ها الدومين الأول لقيناه. دابا نمشيو للدومين الثاني. دونك نحاول نديروه في ورقة راسة ولا نديروه هنا نيت. دونك بوغ اكس كيساوي موان 3. دونك غنعوض عندنا ا لو ان كتكتب على هاد الشكل ا لو ان هي ان او كاري بليس 1 سي 3 على بويسونس ان فاش في اكس على بويسونس ان هي موان 3 على بويسونس ان. دونك غتمشي واحد 3 على بويسونس ان مع 3 بويسونس ان تبقى هنا موان زان ياك. دونك اش غتولي هي لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني دير واحد موان زان فاش في ان او كاري بليس 1 اللي غتعطينا موان لانفيني توجور ديفيرج. دونك خرجوا لي بجوج ديفيرج يعني هاد الدومين دو كونفيرجونس لي بروبوزينا راه صحيح. غادي نديرو عليه هنا كونكليزيون دو الدومين دو كونفيرجونس ديالنا راه هو مناش من موان 3 حتى ل 3 المجالات مفتوحين. دونك دابا اش غندوزو ليكزارسيس نيميرو 2. شوف معايا مزيان في هاد ليكزارسيس 2 اش بغاو منا. دونك اش قالك قالك déterminer le rayon de convergence puis calcul de série entière. دونك عطاوك نبداو بأول وحدة ونبقاو غاديين بشوية علينا عاوتاني باش نفهمو جميع ليك. دونك اش عطاونا. دونك أول وحدة عطاوها لينا هي لا somme de n est égale à 1 jusqu'à plus l'infini de x à la puissance n ديال من n facteur de n plus 1 على هاد الشكل. دونك دابا غنحاولو شناهو نجبدو الغايون دو كونفيرجونس ديالنا. دونك ساهلة. دونك غنطبقو شناهو كريتير دالومبير. غير هاد المرة حنا عارفين بلي كريتير عارفين بلي سيري اونتيير ديالنا كتكتب على شكل ا ان اكس على بويسونس ان يعني هاد اكس على بويسونس ان متدخلش. دونك اش نديرو هي لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال ا ان اس ان ا ان بليس 1 سيغ ا ان اللي كتساوي لينا فالور ابسولي بطبيعة الحال لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال من ها لو ان بليس 1 هي واحد سيغ ان بليس 1 فاكتور دو ان بليس 2 في المقلوب ديالها اللي هي ان فاكتور ديال ان بليس 1. وغناخد اكبر حد على اكبر حد اللي هو لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال من ديال ان او كاري سيغ ان او كاري اللي كيساوينا واحد. دونك لو غايون دو كونفيرجونس واحد سيغ ال اللي هو واحد سيغ واحد اللي هو واحد. دونك حنا لقينا الغايون دو كونفيرجونس ديالنا. دابا ندوزو للدوزيام كا. اش عندنا في الدوزيام كا هي لا ليميت دو ان طومبيغ بليس لانفيني ديال اكس على بويسونس ان ديال من ان فاكتور دو ان بليس 1 اللي كيساوينا واحد. دونك لو غايون دو كونفيرجونس ديالنا هو واحد سيغ ال اللي هو واحد سيغ واحد اللي هو واحد. دونك حنا لقينا الغايون دو كونفيرجونس ديالنا. دابا ندوزو للدوزيام كا. اش عندنا في الدوزيام كا هي
دونك عطاو لينا هي ان بليس دو اكس لا بويسونس ان. حنا عارفين سيري اونتيير كتشبه شكل ان اكس لا بويسونس ان. دونك كنستعملو دالونبير لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال ان بليس ان سيغ ان فالور ابسولي اللي كيساوي لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال ان بليس ان ياك بليس ان. دونك كتولي هي ان بليس 3 ياك سيغ ان. هاد ان هو ان بليس 2. دونك غناخدو اكبر حد على اكبر حد يعطينا واحد. دونك هذا هو الغايون دو كونفيرجونس. بغيتكم غير تميتريزيو هاد الغايون دو كونفيرجونس حيت غيبقى تابعكم فاش بالنسبه للسيري اونتيير ديما كيطلبوه منكم. دونك دابا ندوزو لو كا ديال من بليس لانفيني دو ان تيغال ان دو اكس لا بويسونس ان سيغ دو زين فاكتوريال. دونك اجي شوف معايا هاد لوكات هي غنخدموها باش بدالونبير. حاولوا تركزوا ليا على دالونبير بزاف تفهموها. دونك شا تولي دونك ا لو ان بليس ان سيغ ا لو ان غتساوي لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال من دو زين بليس ان فاكتوريال. فوق شنو غتبقى لينا ا ان المقلوب ديالها هي دو زين تو فاكتوريال. وغتجي معايا هنايا اش قلنا على دو نديرو فيتر اخر. اش قلنا واحد الغابيل هنايا بالنسبه لهاد دو زين بليس ان دو تو فاكتوريال كتساوي هي دو زين بليس دو فاكتور دو زين بليس ان فاكتور لاش دو زين فاكتوريال. دونك عقل عليها. دونك هادي خاصك تضبطها. هذه هي قاعدة ديال الفاكتوريال اللي كيكونوش عارفين الطلبة وكيصدقوا كيمشي لهم تمرين على والو. دونك هنايا خاصك تكون عارفها الا بغيتي تحل بالنسبة لهاد الحالة هادي بالضبط. دونك شنو تولي هي لا ليميت دو ان طومبير بليس لانفيني ديال دو زين ياك دو تو فاكتوريال. هاد اللي تحت نعوضوها هي دو زين بليس دو فاكتور دو زين بليس ان فاكتور دو زين فاكتوريال. هادي غتمشي مع هادي غتبقى لينا لتحت واحد على لانفيني اللي غيعطينا بطبيعة الحال زيرو. دونك الى خرجنا الزيرو الغايون دو كونفيرجونس غنكتبو لكم هنايا راه هو لانفيني. دونك بما خدامين بلاص لانفيني دونك غيعطينا هو بطبيعة الحال. دونك الى بغينا مثلا الدومين دو كونفيرجونس في هاد الحالة بالضبط راه هو ار كاملة يعني من موال لانفيني حتى لبليس لانفيني. دونك اعانكم الله الشباب.